واش الدراري، معكم سهيل، واليوم ماشي vlog، sujet كيف وعدتكم انني غندوي فيه اللي هو steroids. ولكن steroids فيه بزاف ديال الجوانب الدراري، ولكن كل مرة ان شاء الله غندير فيديو ندوي لكم على جانب من الجوانب بزاف ديال steroids. اول سؤال الدراري اللي غندوي فيه في هذه الحلقة ديال اليوم، غنخلي حمزة يقول لكم. سؤال، قول لي واش شي واحد الا قطع les stéroïdes غيضعف؟ آه، هذا سؤال مهم، هذا سؤال مهم. donc الدراري غنجاوبوا على هذا السؤال. بداو حنا من الاول. الواحد ملي كيدوك stéroïdes اول مرة، ملي كيدخل في ال cycle اول مرة، كيبدا يدق مثلا، كيبدا stéroïdes يدور في le corps ديالو، le corps كيلاحظ، كيحس بان هرمون ديال stéroïdes اللي هو مشابه للتستوستيرون تزاد في le corps بزاف. donc شي يقول الدماغ، تيقول لها سي حبس لي الانتاج ديال التستوستيرون اللي هو الهرمون الطبيعي ديال الذكورة اللي عند كل راجل. donc الدماغ كيحبس، ما كيبقاش ينتج التستوستيرون. داكشي علاش دوك اللي كيستعملوا stéroïdes ولا GH ولا داكشي كيبقاو في des cycles، ماشي غير كيدوق مرة واحدة وكيحبس، كيبقى في des cycles، خاصو يبقى في ديك les cycles، يشوف هو شحال داير ليها. donc ملي كيبقى هو، ملي كيدخل في ال cycle بحال هكاك وهرمون stéroïdes كيكون طالع في le corps بواحد الوتيره اللي غير عاديه، normalement les muscles كيبداو يكبروا، كيبدا واحد développement musculaire زعما باين، كيبداو les muscles يكبروا وكيتزاد عنده الجهد، كيولي السيد monstre، راكم عارفين. واحد النهار لسبب من الاسباب داك اللي كيستعمل stéroïdes قرر انه يقطع stéroïdes. السؤال اللي كيجي راسو، الوسواس اللي كيبقى لي في راسو هو واش انا الا قطعت stéroïdes غنضعف ولا لا؟ هو غيمر بهاد التجربة حيت غيقطع، ولكن ما تيكونش عنده الجواب في الدماغ ديالو الا اللي الناس عارفين وباحثين على هادشي. اش كيطرا ملي كتقطع stéroïdes؟ le corps ديالك خصك تعرف بانك انت ملي كتعودوا على شي حاجة ما يمكنش ترجعوا l'état اخرى، الحالة اخرى في البلاصه، يعني في رمشه عين. لا، le corps ديالنا ما كيخدمش بحال هكا. انت كنتي كدوك stéroïdes لواحد المده، le corps ديالك ولفها، يعني الدماغ مابقاش كينتج هرمون ديالك الطبيعي تستوستيرون كيف ما كينتجو عادي، تيكون كيحبس. donc انت ملي كتجي soudainement كتحبس، ما كتبقاش تدخل stéroïdes، باش le corps ديالك يرجع l'état normal ديالو اللي هي العادية ديالو اللي كنتي فيها قبل ما تدق، خاصو واحد المدة على حسب كل واحد، ولكن en général كتاخذ شهور، شهور كثير، من تقدر شهر، شهرين، 3 شهور، 4 شهور، ما عرفت شحال، على حسب كل واحد. donc في ديك الحالة منين انت كتقطع stéroïdes او تيكون عندك واحد النقص في الهرمون ديال التستوستيرون الطبيعي ديالك، automatiquement بدون نقاش غتضعف كاع ديك الكتلة العضليه. فاش كنتي في مرحلة ديال ال cyclage، يعني ديال الدكان في cycle ديال stéroïdes، غتمشي لك. ولكن ملي كت اي واحد soit طبيعي، soit كيدوك، soit هادي، ملي كيكبر les muscles ديالو كيكبر واحد les molécules هما اللي تيقول لهم، لا قوة الله اكبر، هاد les molécules الدراري هما اللي تيقول لهم la mémoire ديال ال muscle. راه غتكونوا ضروري سمعتوا بان ال muscle عنده mémoire. هاد les molécules الدراري كما قلت لكم، في اي واحد كبر les muscles ديالو، على حسب الحجم ديال ال muscle ديالو كيتزادوا دوك les molécules. donc الواحد ملي كيقطع كما قلت لكم ال cycle ديال stéroïdes ديالو كيضعف. ولا واحد طبيعي مثلا كان وقف l'entraînement، طرات ليه شي كسيده الله يحفظ ولا شي لعيبه، كيضعف normalement، ما كيبقاش يتريني، ما كيبقاش ياكل مزيان، donc كيضعف. ولكن ملي كترجع l'entraînement من بعد واحد المدة ديال programme ديال الماكلة مزيان، programme ديال l'entraînement مزيان، كتقدر ترجع ديك الكتلة العضلية اللي كنتي فيها. الا كنتي naturel تقدر ترجع الكتلة العضلية ديالك كاملة كما كانت قبل ما تحبس في واحد الفترة ما طويلاش على حسب programme اللي غدير، ولكن غالبا غتكون في 3 اسابيع، 4 اسابيع، شهرين، اطول مده شهرين. ولكن بالنسبة لواحد كان كيدق، يعني كانوا عنده واحد يعني واحد النسبة ديال الهرمونات في le corps كبار بزاف، يعني anormal، وكان عنده واحد الجهد في la salle اللي هو تا هو anormal، donc غالبا الا قلت 100% ما عمرو غيرجع ال niveau اللي كان فيه فاش كان كيدق طبيعيا، ولكن يقدر يقرب شوية ال niveau اللي كان فيه قبل الا دار programme مزيان ديال l'entraînement، programme ديال القص مزيان. ولكن اهم حاجة انه خاصو يكون bien motivé، يحاول يلقى motivation ديالو عاوتاني من شي حاجه، يحط شي هدف في راسو، ينسى على stéroïdes وهادي. حيت الواحد مادام انه رابط راسو ب stéroïdes غيبقى ديما يقول حكا انا الا ما دقيتش، الا ما درتش، راه ما عمرني غنوصل لذاك ال niveau. لا، انا دري دويت معاكم scientifiquement، يعني 1 + 1 كتساوي 2. الا كنتي مثلا انت كتستعمل stéroïdes، قطعتي، ضعفيتي، تقدر من بعد ما توصل ترجع l'état normal ديال l'état normal ديالك، يعني تيستوستيرون رجع l'état normal ديالو قبل ما تبدا ال cycle ديالك ديال stéroïdes. غير قاد un bon programme، ساعة الصاد ديك ال partie فاش كنتي انت كدق، دير programme مزيان ديال l'entraînement، programme ديال القصلون ديال l'entraînement، راه غترجع تقرب ال niveau اللي كنتي فيه قبل ما تقطع ال cycle ديال ال stéroïdes اللي كنتي داير. donc الدراري، هادشي اللي كاين، كنتمنى نكون فدتكم. الا كنتو بغيتو ندويو شي sujet اخر الدراري، خليو ليا les commentaires ديالكم تحت، abonnez، aimez la vidéo، partagez مع صحابكم. ما كاين غا ال gains اخويا، ال gains naturels، ما كاين لا stéroïdes لا والو. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.